السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جبت لكم واحد الوصفه. هاد الوصفه على المفاصل، يعني اوجاع المفاصل اللي ظهرها كيوجعها ولا ركابيها كيوجعوها، ديرها ليها ولا الام ديالها ولا لاي حد من العائله ديالو. كنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل عند كل شيء المشاهدين كلهم. الوصفه كنحتاجو فيها 2 معالق نتاع زعتره و2 معالق نتاع الخزامه. كنطحنوهم مزيان ومن بعد كنديروهم فوق النار مع كاس نتاع الزيت البلديه، وغادي نديرهم دابا انا فوق النار وغادي نوريكم. كما كتشوفوا معايا طحنتهم ودرتهم كاس تاع الزيت البلديه فوق العافيه حتى كيطيبوا ويغلاو مزيان. ومن بعد كنصفيهم كنديرهم في شي قرعه، وكناخذوا هذاك الزيت هو اللي كندهنوا به الركابي والظهر، اللي المهم اوجاع المفاصل.